اجنبي. اسلام لاباس؟ والله غير نحب نقاسم les pannes مع الناس باش ما تطيحش في الغلطه، باش ما كان تتكلخ وما كان تخسر بياسات inutilement. روحت الطوموبيل جاتني في dépannage، جات في ال dépannage، bon طاحت en panne، بداو يفيريفيو، داروا diagnostic بلي pompe HP عيانه، ما تنوضش، ما تطلعش المازوت. معليش، حاجة سهلة خويا باش تشخص la panne تاعك. الله شوف اخي، بلا سكانر في الطوموبيلات هذوما ما دير والو. شوف هنا كاين دير lecteur défaut، هاك معايا، شوف ها. تبعني bien bien bien. lecteur défaut، شوف démarrage moteur كذا منا من لهيه، surveillance pression gasoil. هنا كي شافوا لهنايا indéterminé، حسبت لهم pompe HP ليك، surveillance longue كذا، هنا préchauffage، نوض الطوموبيل. بصح الحق المشكل هنا ماروش pompe HP. عندنا نفهمك، عندنا شوف شوف، ما كاش منوار. شوف تبعني يا شوف، نحب باش نبدا les défauts جدد، بالك les défauts راهم مخبيين. شوف نجي نفاصي، نجي نفاصي، ما يتفاصاوش les défauts. المشكلة في اللي ما يتفاصاوش les défauts. ندخل mesure paramètres هنا، ندخل mesure paramètres هنا، شوف anti-démarrage، شوف état calculateur كذا من ملي واش يخرج لي؟ calculateur verrouillé، يتسمى الطوموبيل الكود ماهوش يجوز. واش معناتها؟ معناتها بلي la panne هذه كاع اللي جاو راح يخسروا pompe HP ونحاو les injecteurs ونحاو تيوات ونحاو filtre هنا pour rien. المفتاح برك اللي ماهوش يجوز الكود مفتاح. واش قلت لمولاها؟ غير جا سكانيتها، قلت له راح تجيب لي ال double، هاوليك ال double ورا راك تشوف فيه la panne، هاوليك شوف عندنا اللي عندي لهنا، شوف شوف ها، بسم الله، والله ما توشيت فيها حاجة، سكانيتها برك. هنا كي نعاود نشوف état كذا منا من هيه، واش يخرج لي؟ هنا نعاود نخرج anti-démarrage calculateur verrouillé، ورانا في رحمه ربي. ها مفتاح قريب خسر pompe HP تاع 6 ملايين. علاه؟ تشخيص العطب هو الصح. la panne اعطيني la panne، la panne، la panne، باش la panne شوف شريه تاع la pièce هي الاخرى. انا كي ديتيكتي la panne هي الصح. هما نحاو tuyau تاع غازوال، لقاو ما كاش الغازوال، كي ما يجوش الكود سبت لهم les pompes HP. اروح اروح، هاي طوموبيل دور. شوف شو المازوت ورانا نحاو تيوات، المازوت راه يصير داخل كاع، راهو معمره مازوت. ما شاء الله. سهلة مهله، حاجة panne سهلة مهله، ما فيهاش complication. هنايا واش راني حاب نلحق message لخاوتي لصحاب صنعتي. شوف خاوتي، ما ننسوش بلي la pièce راهي غالية والطوموبيل راهي عزيزه. باش تشري طوموبيل دوكا واحد شهر وكذا مسكين يغني حامل لحمه. دوك كي واحد كيما هدايا عنده سيارة نفعيه، سيارة utilitaire، باين بلي يخدم بها، انا ندير له faux diagnostic ونخسر له pièce pour rien وينحيها من لحمه، والله غير ربي ما يبارك لناش في الخدمة هذه. لهذا خويا تعلم مليح وخدم مليح وتقن خدمتك. كي تتقن خدمتك ربي يبارك لك. دائما يلزم تقعد راسك مع الطوموبيل وبالعقل بالعقل بالعقل découvrir la panne. الشريه تاع la pièce هي الاخرى. جا لهنايا مسكين الطوموبيل حبطها، قال لي pompe HP كذا، تقول لي غير contact روح جيب لي tuyau فاتح. ما حبيتش نقول له هاي ناض الطوموبيل لاباس عليها. هنا ما نقدرش نقول له انا السيد البيكونه تاع واحد اخرين يقول له باك عندك programmation تاع mémoire وكذا. انا نقول الصح، عندك مفتاحيات مفتاحيات وصلت النبي.